انت طاب محل مال هدوم تسالني على محل قريب يبيع بناطير؟ نداف اني؟ هاك حبيبي، full اليجرا هذا، بس انا اقول لك بي مشكله، هذا يفتح بالدعاء مو بالاستخدام. مبروك، طالب مرحلة اولى، تريد بناطير طافره؟ اطلع برا. هذا اي يرهم لك كل شيء، يرهم لك ما عدا هذا القميص اللي لابسه، لان هذا القميص وهو منزوع ما حلو، عاد لابسه انت. ها انت مصطفى اجى اشتري من عندي، فانت تريد نفس الحذاء مالته. حلو، مصطفى منو؟ قاعد عليك قاعد هذا التيشيرت، شنو السحر ما يثبت عليك هيك؟ تيشيرت ب10، انت تريد تاخذ تيشيرتين ب20,000؟ زمان يلا والله وخسارة، بس يلا بالعافية. انا قمت استغرب من يفوت علي زبون، لانه الثلاث ارباع اللي يجون هنا يطلبون الرمز مال النت، مو انا مشترك على الوطني فالنت عندي full. هنا شوية عجوزيه، هي 6 11 9، تخابرهم يجون يحيروا لك بالدنيا، يشدوا لك الاجهزه، يفعلوا لك الاشتراك، شو تسوي؟ المهم شو تريد؟ بنطلون بدون كمر ما موجود. ها افتريت المحل، عجبتك بس هاي القطعة مو؟ دخذ هاي العد، قياسك ما موجود. تاخذ هاي القطعة تروح تفتر بها السوق كله، اذا لقيتها بهذا السعر اخذها بلاش. افتريت ولقيت؟